السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم مربع الياسمين من الزاوية للزاوية لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي. مفرشنا النهاردة هيكون بناتي لأن جالي طلبات كتير جدا على المفارش البناتي، وعيوني الاتنين ليكم وعلى راسي كل طلباتكم من فوق. النهارده المربع بتاعنا نقدر نعمل بيه مفرش سرير او بطانيه بيبي، وممكن نعمل منه كمان شنطه، وممكن نعمل منه كمان بلوزه او جاكيت. يعني ممكن ندخله اكتر من استخدام. بنستخدم فيه اكتر من لون. هو طبعا بيدينا شكل وردة الياسمين داخل المربع، وبعد كده بنبتدي نشتغل بطريقه مربع الجراني بس من الزاويه للزاويه. يعني بيكون فيه اكتر من شكل في المربع بتاعنا النهارده. زي ما قلت لكم تقدروا تستخدموا مجموعه الوان. احنا طبعا الالوان اللي بتكون اساسيه ومهمه في المفرش هو اللون الاصفر داخل الورده، واللون الابيض اللي هو قلب اللي هو الورده نفسها. وبعد كده بتبداي تدرجي كل الالوان اللي انت حباها، واللون الابيض بيكون هو الاساس في النهايه خالص. الالوان اللي هنستخدمها النهارده مع بعض اللون الاصفر والاخضر والبينك والبنفسج واللون الابيض. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع ابره رقم 3.5 ملم. ممكن ما تستخدموش الصوف لو ما بتحبوش الاصواف، ممكن نستخدم الخيوط القطنيه، وفي عندنا انواع كتير جدا من الخيوط القطن او اللي هي الميكس ما بين القطن واللي هي الاكليريك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول لون هنبتدي نشتغل بيه هو اللون الاصفر، ونبتدي نعمل دائره سحريه، او اللي مش حابب يعمل دائره سحريه ممكن تبتدي ب4 سلاسل. هسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط على 2 من الاصابع عندي بالشكل ده خلف الاصابع، وهاجي من قدام. باجي بقى الخيط عكس الخيط زي ما احنا شايفين بشكل حرف الاكس، وارجع تاني الف للخلف. هلف ايدي الناحيه التانية. هنا اتكون عندي كام حلقه يا بنات؟ اتكون عندي حلقتين، الاولى والتانية. هدخل بالابره بتاعتي تحت الاولى واكون فوق التانية، هسحبها من تحت الاولى تاني. هلف ايدي الناحيه التانية، هخرج الخيط من على ايديا بالراحه، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الصغير بحافظ عليه لان هو هيقفل لي الدائره السحريه، والخيط المتصل بالبكره برفعه على ايديا كده عشان ابتدي اشتغل. علشان ابتدي اشتغل لازم نقفل الدائره السحريه بتاعتنا. طيب هنقفلها ازاي يا بنات؟ هنيجي هنا نلف الخيط ونخرج من الحلقه اللي على الابره بالشكل ده، بكون عملت سلسله. السلسله دي بتقفل لي الدائره السحريه، وفي نفس الوقت بتكون ارتفاع الغرزه الاولى اللي احنا هنشتغلها مع بعض، وهي غرزه الحشو. داخل الفراغ بتاعي بدخل واشتغل 8 غرزه حشو. ازاي بنشتغلها؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل الفراغ بتاعي اسحب الخيط واخرج. معايا كده على الابره حلقتين بلف خيط واخرج منهم كده، 1 2. طيب مركز الدائرة او سنتر الدائرة او الجزء اللي في المنتصف ده واسع، بشد خيط البداية ده شوية بيقفل لي او بيضيق لي المركز او السنتر او الجزء الدائري اللي داخل الحلقة بتاعتي. كده 2 3 4 5 6 7 8. كده خلصنا 8 سلاسل 8 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. بعد كده انا عايزه اقفل بقى الدائره السحريه بتاعتي. باجي بمسك خيط البدايه بشده بالشكل ده كده. خلاص قفلنا زي ما احنا شايفين قلب الزهره بتاعتي او قلب الدائره بتاعتي. هروح لاول غرزه عندي هنا حرف الفي الخاص بيها اهو. بدخل تحت حرف الفي، واخلي معايا كمان خيط البدايه نخفيه معانا. الف الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره. طيب في السطر ده بنشتغل ايه يا بنات؟ بنبتدي نشتغل غرزه نصف عمود فوق كل غرزه، وما بين كل غرزه وغرزه سلسلتين. طيب انا في البدايه كده عشان ارتفع من نفس المكان اللي انا فيه واشتغل غرزه نصف عمود بعدها سلسلتين، يبقى هشتغل 4 سلاسل. السلسلتين الاولانيين هنعتبرهم نصف عمود، والسلسلتين التانيين هيكونوا المسافه ما بين النصف عمود والنصف عمود اللي بعده. كده 1 2 3 4. كده اشتغلنا فوق الغرزة الأولى خلاص. طيب هنروح للغرزة التانية بقى. نلف الخيط معايا حلقة على الإبرة، هلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل في حرف الفي للغرزة اللي بعدها، أسحب الخيط وأخرج. معايا كده على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من التلاتة 1 2 3. يبقى كده هاف دبل كروشيه. احنا اشتغلنا على نصف عمود سلسلتين نصف عمود، هكمل سلسلتين 1 2 واروح للغرزة اللي بعدها وبدخل وبشتغل نصف عمود سلسلتين 1 2 وبروح للغرزة اللي بعدها نصف عمود، وبكرر تاني النصف عمود. بنشتغله ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بدخل فراغي تحت حرف الفي فوق الغرزة اللي تحت، اسحب الخيط واخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من ال3 حلقات مرة واحدة. كده عندي 1 2 3 4 سلسلتين 5
سلسلتين، 6 سلسلتين، 7 سلسلتين، 8 اخر واحدة معايا. وطبعا عايزين نشوف هنبتدي نغير اللون بتاعنا ازاي. هنا اهو انا عندي هنا 3 حلقات، لما باجي اغير اللون بتاعي بغيره دايما في اخر غرزة. طيب انا المفروض ان انا اشتغل نصف عمود وبعد منه سلسلتين، هل يا ترى السلسلتين دول هيأثروا؟ لا مش هيأثروا، لاننا هنشتغل فوق الفراغ بتاع السلسلتين غرزة بف. طيب هنبتدي نجيب اللون الجديد اللي هنشتغل بيه، واسيب منه مسافة والف حلقة على الهواء بالشكل ده. هدخل داخلها واقفلها عقدة بداية. الحلقة الجديدة بسحبها بقى من ال3 حلقات الموجودين عندي على الابرة، وبعد كده هبتدي بقى اشتغل سلسلتين، 1 2. وهنروح فين يا بنات؟ بصوا هسحب كل الخيوط اللي معايا دي وهاجي عند السلسلة رقم 2، 1 2 هدخل فيها، وهخلي معايا كمان الخيوط كلها اللي انا مش محتاجاها على الابرة. اسحب بقى الخيط من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. خلاص ضفنا اللون الجديد ونبتدي نشتغل داخل الفراغات نفسها. طيب انا عايزه اشتغل داخل السلسلتين، هتلف الخيط ونخرج منها ومن الحلقه اللي على الابره بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين، وابتدي بقى الشغل بتاعي من المكان اللي احنا واقفين فيه ده داخل الفراغات بتاعتي ال8 دول. انا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8. هنشتغل غرزه باف، وبعد كل غرزه باف منتفخه هنشتغل سلسلتين. طيب عايزه ابتدي ارتفع في المكان ده واشتغل غرزه الباف الاولى بتاعتي. هنرتفع سلاسل ولا هنعمل ايه؟ لا مش هرتفع سلاسل، هسحب الخيط بتاعي كده لغايه ما اوصل لطول الغرزه اللي انا محتاجاه. هرجع الف الخيط على الابره وهدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج واشد لفوق كده 1. تاني مره بلف الخيط وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج واشد لفوق 2. الف الخيط ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج واشد لفوق 3 4 5 6 7. هكتفي ب7 مرات لان انا خدت الانتفاخ اللي انا محتاجاه زي ما احنا شايفين قد ايه الغرزه بتاعتي منتفخه، مش محتاجه اكتر من كده. هلف الخيط واسحبه من تحت كل الحلقات وبعد كده هقفل بسلسله. قد ايه شايفين بقى غرزه المنتفخه بتاعتي منفوخه وجميله، غرزه الباف بتاعتنا اهي. بعد ما قفلت بسلسله هاخد سلسلتين مسافه 1 2 وهروح للفراغ السلسلتين اللي بعدهم. غرزه النصف عمود نفسها ما بشتغلش فيها، هروح للسلسلتين واشتغل تاني غرزه باف. 1 2 3 4 5 6 7. بعد ال7 هلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الاخيره. اتبقى لي كده 2، هلف الخيط واخرج منهم. بعد كده سلسلتين، 1 2، وهكرر وهروح لكل فراغ واشتغل فيه غرزة باف زي ما احنا شايفين. وبعد كل غرزة باف هشتغلها هشتغل سلسلتين. هكمل بقى على كل السلاسل اللي قدامي غرزة باف وارجع لكم. كده بكون خلصت الورقة رقم 8 من الغرز الباف بتاعتي. طيب في نهاية السطر بتاعي بعمل ايه؟ بدخل فوق غرزة الباف الاولى زي ما احنا شايفين الحلقة اللي فوقيها دي، وبعمل غرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب هنبتدي. بصوا قد ايه بقى الوردة بتاعتي منتفخة وجميلة في منتهى الجمال والروعة. طيب نبتدي بقى نعمل ايه؟ هندخل في قبل طبعا ما ادخل في المكان دوت هبتدي اشتغل فوق السلاسل. بس قبل ما اشتغل فوق السلاسل هجيب اللون الجديد اللي احنا هنبتدي نشتغل بيه، هلفه بردك حلقة على الهواء وبدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج واقفل عقدة بتاعي. هسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده، وبنسحب طبعا اطراف الخيوط معانا. بصوا لما بنسحب اطراف الخيوط معانا بتكون نضيفه قد ايه. انا كده حتى كمان سحبته وهقص الخيط الاصفر ده لان سحبت الخيط الاصفر معايا لنهايه الراوند خالص. هاجي بقى همشي بمنزلقه تانية لغايه ما اوصل للسلسلتين وابتدي اشتغل مربع الجيراني بتاعي الاول. طيب هنرتفع في نفس المكان دوت 3 سلاسل، 1 2 3، وهدخل داخل نفس الفراغ هشتغل 1 عمود. يبقى كده اشتغلنا 2 عمود، اول 3 سلاسل والعمود رقم 2. طيب العمود بلفه بكرر بقى شرحه تاني، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين وبلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده. هدخل فراغي تحت السلاسل، اسحب الخيط واخرج، بيكون عندك على الابره 3 حلقات، بنلف الخيط ونخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هنلف الخيط ونخرج من حلقتين. كده بيتكون عندي 3 عمود بلفه.
1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ هو كمان بكون كمان 3 عمود بلفة. 1 وتاني بكرر العمود بيتعمل ازاي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب كده فاضل لي كمان عمود رقم 3. اذا انا ابتديت عملت ايه؟ اول ما ارتفعت وعملت زاويه. الزاويه بتاعتي دي عملتها ازاي؟ في الفراغ الاول المكون من سلسلتين من الاسفل ارتفعت 3 سلاسل واعتبرتهم غرزه عمود بلفه، بعد منهم 2 عمود بلفه، 2 سلسله، 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. طيب انا ليه اشتغلت 3 سلاسل و2 عمود بلفه بس؟ لان الثلاث سلاسل هم اول عمود بلفه عندي، وبكرر كلامي تاني. طيب بعد كده بنعمل ايه يا بنات؟ باخد سلسله مسافه وهروح اشتغل فين؟ هروح في الفراغ اللي بعده واشتغل 3 عمود بلفه بس، لانه فراغ عادي. انا بيكون عندي ايه بقى يا بنات؟ في ال8 فراغات دول عندي 4 فراغات منهم بيكونوا زاويه بشتغل فيهم مرتين زي الزاويه دي، و4 فراغات تانيين بنشتغل فيهم مره واحده، يعني 3 عمود بلفه بس في نفس الفراغ. كده 1 2 3 بس كده 3. هشتغل سلسله وهروح للفراغ اللي بعده، هكون الزاوية التانية بتاعتي، واتفقنا مع بعض ان دايما مكان الزاوية بشتغل مرتين. يعني ايه مرتين؟ يعني 3 عمود بلفة، سلسلتين، 3 عمود بلفة كمان في نفس الفراغ. بقى كده 1 2 3 بس 3 لا، 1 2 وتاني في نفس الفراغ بشتغل كمان 3 عمود بلفة. 1 2 3 كده يبقى احنا كوننا زاويتين وفراغ عادي اشتغلنا فيه. الفراغ اللي تحت ده اشتغلنا فيه مرة واحدة، اتكون عندي كده فوق فراغين، صح يا بنات؟ بخلاف طبعا الزاويتين دول. طيب هرجع تاني، هاخد سلسلة واروح للفراغ اللي بعده واشتغل 3 عمود بلفة بس لانه فراغ عادي. 1 2 3 سلسلة، والفراغ اللي بعده زاوية يعني بشتغل فيه مرتين. 1 2 3 وطالما زاوية يبقى كمان سلسلتين. 1 2 وتاني في نفس الفراغ هو كمان 3 عمود بلف. 1 2 3 كده اتكونت معايا الزاوية رقم 3. هاخد سلسلة، الفراغ اللي جاي فراغ عادي يعني 3 عمود بس. 1 2 3 سلسلة، زاوية يعني 1 2 3 سلسلتين. 1 2 كمان في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلة. بصوا يا بنات بقى المربع بتاعي مع تكوين الوردة بتاعتنا، الله على الجمال والروعة والألوان. هدخل بقى في الفراغ اللي جاي واشتغل فراغ عادي يعني 3 عمود بلفة. كده 1 2 3 وفي رقم 3 هبتدي اغير للون الجديد بتاعي. يعني انا معايا كده حلقة على الابرة، هلف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقتين بس، والحلقتين الباقيين هخليهم معايا على الابرة. هجيب بقى اللون اللي هو البينك ده وابتدي الفه حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة بتاعتي، اسحب الخيط واخرج، طرف الخيط هشده، هقفل عقدة البداية. وطبعا غيرت لكم الاضاءة عشان اللون البينك يبان مع الخلفية الفاتحة دي. انا هنا معايا الحلقة دي هسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، وبعد كده هنقفل بسلسلة. هي مش بنقفل بسلسلة، احنا بناخد بعضهم سلسلة. هاخد بقى طرفين الخيوط اللي انا مش بستخدمها خلاص واجيبها معايا هنا في الخلف. هاجي بعد السلسلة دي هروح للسلسلة رقم 3 1 2 رقم 3 بدخل فيها اهي،
وبخلي معايا اطراف الخيوط اللي بنخفيها معانا في الخلف. هسحب الخيط بتاعي من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده. طيب احنا المفروض ان احنا نروح نشتغل فين يا بنات؟ يا اما نشتغل فوق الفراغ ده على طول مباشرة، او نشتغل فوق الزاوية. طبعا هو مش هينفع ان انا اشتغل فوق الفراغ ده لاني انا عايزة ابتدي من الزاوية. يبقى همشي بمنزلقة فوق الغرزة دي، وبمنزلقة تانية فوق الغرزة اللي بعدها، وبمنزلقة تالتة لغاية ما وصلت للسلاسل بتاعتي. اذا مش حابين اللون البينك يظهر معانا بالشكل دوت، هنرجع تاني وطريقة تانية نسحب بيها الخيط بتاعنا. هنكمل بقى العمود الثالث بطريقة طبيعية، وهاخد سلسلة وهروح للفراغ اللي هو رقم 3، السلسلة رقم 3، وهقفل بغرزة منزلقة. همشي بغرزة منزلقة لهنا، ومن هنا بالظبط بقى هبتدي اضيف اللون الجديد بتاعي. اما تعملي كده او تعملي كده على حسب ما انتي حابة. هسحب بقى الحلقة بتاعتي دي من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وهسحب الخيوط كلها وامشي بقى بمنزلقة واحدة بس لغاية ايه الزاوية بتاعتي. طيب هنبتدي بقى من الزاوية بتاعتنا، نبتدي نشتغل السطر اللي هو بيكون عندي من الزاوية للزاوية. يعني انا بشتغل على زاويتين بس وبسيب زاويتين من المربع بتاعي. الزاويتين اللي احنا بنسيبهم بنشتغل جزء واحد منهم بس يا بنات. يعني ايه؟ يعني انا في الزاوية دي هرتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسلة، وهعتبر ان انا اشتغلت عمود بلفة. هدخل داخل نفس الفراغ واشتغل كمان 2 عمود كده 1 2. طيب انا كده اشتغلت في الفراغ ده خلاص. هشتغل فيه تاني؟ لا مش هشتغل فيه تاني. هاخد سلسلة وهروح للفراغ اللي بعده واشتغل فيه 1 2 3 سلسلة، والفراغ اللي بعده 1 2 3. كده اشتغلنا على الفراغ اللي هو في الزاوية الأولى دي مرة واحدة، يعني ما اشتغلتهاش زاوية كاملة. سلسلة، فراغ عادي يعني 3 عمود، سلسلة 3 عمود. هنا بقى هتقابلني زاوية. الزاوية دي طالما في وسط الشغل يبقى لازم نشتغلها زاوية زيها بالظبط. يعني هاخد سلسلة قبلها وادخل داخل الزاوية اشتغل زاوية كمان مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود. يبقى كده 1 2 3 2 سلسلة 1 2. تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة 3 دبل كروشيه 1 2 3. كده مشينا الزاوية بتاعتنا مظبوط اهي. طيب سلسلة، الفراغ اللي جاي فراغ عادي يعني فوقيه 3 عمود بس 1 2 3 سلسلة، فراغ عادي يعني 3 عمود 1 2 3 سلسلة. وهنا بقى هتقابلني زاوية. هل هشتغلها زاوية كاملة ولا هشتغلها زي اول واحدة هنا اشتغلت فيها مرة واحدة؟ لا هشتغلها زي اول مكان هنا اشتغلت فيه مرة واحدة. الزاوية الوحيدة اللي بشتغل فيها في السطور اللي احنا فيها دي هي الزاوية اللي في منتصف الشغل ما بين الجانبين دول، هي الوحيدة اللي بشتغلها زاوية. يعني هنا هدخل واشتغل بس 3 عمود بلف 1 2 3. طيب المكان دوت انا محتاجه خلاص بقى ايه، انا قفلت السطر دوت، هرتفع للسطر اللي بعده. طيب بنرتفع قد ايه؟ برتفع ارتفاع العمود بلفه، وكمان باخد بعد منه سلسلتين اللي هي المسافه ما بين الاتنين عمود دول والفراغ اللي هروح اشتغل فيه، او بناخد سلسله واحده بس مسافه يبقى 4 سلاسل. اما انك تشتغلي 5 أو 4 على حسب ما انت حابه. هنرتفع بسم الله كده 1 2 3 وهعتبرهم دول عمود بلفه 4، ونشوف اذا كان المسافه هتسمح ولا لا. نخليهم 5 ونروح نشتغل فين؟ في اول فراغ. طيب لو انا الفراغ بتاعي على طول مباشرة ملاصق للارتفاع بتاعي هشتغل في الفراغ على طول واشتغل بس الارتفاع 3 غرزة سلسلة. لكن طالما المسافة بتاعتي الفراغ بتاعي بعد اعمدة يبقى هشتغل 5 سلسلة في البداية يا بنات. هروح للفراغ اشتغل 3 عمود 1 2 3
سلسلة، هيقابلني ايه؟ فراغ عادي فيه 3 عمود، فراغ عادي فيه 3 عمود، الزاوية فيها زاوية زيها، 3 عمود، سلسلتين، 3 عمود، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، 3 عمود. هكمل لغاية المكان دوت، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. بكده بكون وصلت لنهاية الراوند. انا سبتكم في الفراغ ده، بعد كده اشتغلت سلسلة 3 عمود زي ما احنا شايفين، سلسلة قابلتني صدفة اشتغلت فيها 3 عمود، سلسلتين، 3 عمود، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، 3 عمود في اخر فراغ موجود عندي. اخدت بعد منهم سلسلة، وهروح فين بقى يا بنات؟ انا عندي هنا عمود 2 والسلاسل ال3، هروح لثالث سلسلة 1 2، ثالث سلسلة ارتفاع، بدخل فيها والف الخيط واسحب واشغل غرزة عمود بلفة 1. وفي نهاية العمود بلفة ده هبتدي اضيف اللون الجديد بتاعي، اللي هو طبعا ايه؟ اللون التاني من المفرش بتاعنا. زي ما قلت لكم بنشتغل بمجموعة الوان بتدينا شكل حلو جدا. طيب انا عندي هنا لو ناخد بالنا، بصوا اخر عمود انا اشتغلته قبل منه السلاسل على طول، يعني انا لو ارتفعت دلوقتي 3 سلسلة واشتغلت في الفراغ دوت كده يسمح لي، لكن احنا تحت لما جينا نشتغل هنا كان من تحت ارتفعت ليه 5 سلسلة، لاني اول حاجة بتقابلني ال3 عمود باللفة دول، لكن هنا اول حاجة هتقابلني الفراغ مباشرة السلسلة بتاعتي، يبقى مش هشتغل 5 سلسلة، هشتغل 3 سلسلة بس، وهعتبرهم عمود بلفة. الاول عندي 1 2 3، وهلف شغل الناحية التانية، وهبتدي اشتغل بقى داخل السلسلة الاولى، لان هي اول حاجة بتقابلني 2 عمود بلفة كمان، يبقى احنا كده كملنا ال3 بتوعنا، 1 2. يبقى كده خلصت المجموعة الأولى اللي هي داخل أول فراغ، مكونة من 3 عمود بلفة بما فيهم 3 سلاسل الارتفاع. أما هنا زي ما احنا شفنا، زي ما اتفقنا مع بعض، أنا ليه اشتغلت 5 بنات وبكرر كلامها عشان تبقوا فاهمين كل حاجة بنعملها، لأن أول حاجة كانت مقابلاني من تحت إيه؟ كانت ال3 أعمدة وبعدها الفراغ، فلازم اخد مسافة فوق الأعمدة دي عشان اروح للفراغ دوت. إذا احنا زودنا بعد ال3 سلسلتين علشان هما اللي فوق العمودين اللي عندي تحت، لكن هنا انا اشتغلت 3 سلاسل بس، لاني اول حاجة هتقابلني هو الفراغ اللي هشتغل فيه. يبقى اشتغلنا 3 سلسلة، 2 عمود داخل الفراغ، هاخد سلسلة، هيقابلني فراغ عادي يعني 3 عمود، 1 2 3، فراغ عادي يعني 3 عمود، سلسلة، وبعد كده فراغ عادي يعني 3 عمود، سلسلة، بعد كده الزاوية. هكمل بقى لغاية الفراغ ده وارجع لكم نكمل الزاوية مع بعض. وصلنا للزاوية بتاعتنا بعد ما اخدت 3 عمود سلسلة. داخل الزاوية بنشتغل ايه؟ زيها زاوية بالظبط، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود في داخل السلسلتين بتوعي من فوق، 1 2 3 سلسلتين، 1 2 تاني في نفس الفراغ، 1 2 3. ارجع تاني هلاقي فراغات عادية، داخل كل فراغ فيهم بشتغل ايه؟ المهم بعد كل 3 عمود باخد سلسلة يا بنات، ما عدا بس في الزاوية باخد سلسلتين. هدخل واشتغل 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود بس، ومش هاخد بعدهم سلسلة لان هم هيكونوا نهاية السطر عندي. هكمل لغاية ما اوصل للمجموعة دي وارجع لكم. كده وصلت معاكم لاخر السلاسل بتاعتي اللي احنا كنا مرتفعينها تحت اهي. هدخل بقى داخل السلسلتين دول، احنا كنا مرتفعين هنا من تحت في السطر اللي قبله كانوا 5 سلسلة في البداية، داخل السلسلتين اللي هما في الاول دول هشتغل 3 عمود بلفة كده، 1 2 3. السطر اللي جاي بنفس اللون. لو نلاحظ بقى السطر اللي جاي لما اجي الف شغلي كده، ايه اول حاجة هتقابلني؟ اول حاجة هتقابلني 3 عمود. طيب انا محتاجة اشتغل في الفراغ على طول، يعني عشان اروح للفراغ هاخد كام سلسلة يا بنات؟ اعتقد ان احنا كده خلاص فهمنا. هناخد 5 سلسلة، اول 3 سلاسل منهم بعتبرهم عمود، والسلسلتين اللي الباقيين بيكونوا المسافة اللي ما بين اللي فوق العمودين دول عشان اوصل للفراغ بتاعي. يبقى 1 2 3، وهنعتبرهم عمود بلفة، وزي زيه بالظبط بشتغل عمود بلفة في اخر السطر، وبعد كده 4 5. دول المسافة اللي هتسمح لي اروح اشتغل فين؟ داخل الفراغ 3 عمود بلفة كده، 1 2 3. طبعا دي من فوق هتبقى زاوية بتاعتي. طيب كده خلاص احنا عرفنا ايه الشغل بتاعنا، سلسلة
وبروح اشتغل 3 عمود سلسله، 3 عمود سلسله، 3 عمود سلسله. هنا دي زاويه يعني بشتغل فيها زاويه زيها داخل السلسلتين، بشتغل 3 عمود سلسلتين، 3 عمود بعديهم سلسله، 3 عمود سلسله، 3 عمود سلسله، 3 عمود سلسله، 3 عمود سلسله. في الاخر بروح اشتغل على ثالث سلسله ارتفاع غرزه عمود بلفه. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بتاعي زي ما احنا شايفين، بعد ما خلصت اخر مجموعة عندي مكونة من 3 عمود بلفة، اخدت بعدها سلسلة، هروح لثالث سلسلة ارتفاع ونقفل بغرزة عمود بلفة، ونبتدي نغير اللون الاخير بتاعنا اللي هو اللون الابيض. طبعا احنا بنقص الخيوط يا بنات وبننضفها وبنبتدي نوصل تاني، بس ايه عشان احنا مع بعض في الفيديو مش عايزة اقص واوصل معاكم كتير. هنرتفع 1 2 3. ليه 3 بس؟ لان احنا اشتغلنا في النهاية عمود بلفة، وعلى طول هتقابلني ايه في البداية كده غرزة سلسلة هشتغل عليها على طول 2 عمود بلفة كمان. كده 1 2 عمود، يبقى احنا كده اشتغلنا في الفراغ الاول 3 عمود. عاوزه اقول لكم على نصيحه بالنسبه طبعا اللي بنشغل البنات اللي بتشغل مفارش سرير. لما تيجي توصلي الخيط تقصي وتوصلي والكلام ده كله في البدايه خالص انا بسيب مسافه صغيره عشان انا بس بشغل معاكم في الفيديو يا بنات، لكن لما باجي اشغل المربع نفسه كمفرش سرير حقيقي انا بسيب مسافه 10 سنتي تسمح لي ان انا بابره التنظيف بعد كده ادخل الخيوط دي كلها داخل الغرز بتاعتي. يعني في البدايه هنسيب 10 سنتي مسافه من الخيط عشان نقدر ننظفها بعد كده. بردك في النهاية بسيب 10 سنتي، وافضل طبعا من ان انتي تدخلي الخيوط تحت الغرز بالابرة دي زي ما احنا شفنا دلوقتي. لا، الطريقة الافضل انك تسيب الخيوط كلها موجودة عندك، وفي نهاية المربع خالص بتمسكي ابرة التنظيف وبتدخلي الخيوط بتاعتك تحت المربعات بتاعتك او تحت الغرز زي ما احنا ايه عارفين. وفي فيديو طبعا خاص بتنظيف الشغل في الكروشيه لو تحبوا تراجعوه موجود عندكم على القناة، اتمنى ان هو ينول اعجابكم. بس هي كانت نصيحة بصراحة، لان فعلا الانضف والاحسن بالنسبه لمفارش السرير بالنسبه لوحدات المربعات انك تنضفيها بابره التنظيف مش بابره الكروشيه زي ما احنا ايه ممكن ساعات بنعملها. بعد ما اشتغلت 3 عمود بلفه باخد سلسله. احنا كده اشتغلنا في المكان ده وهنا هنعتبره زاويه، يعني انا لازم لما اجي للمكان ده بعد كده نهايه السطر بتاعي اكمل الزاويه دي. خليكم فاكرين ان احنا هنكمل الزاويه دي فراغ عادي، يعني اشتغل 3 عمود 1 2 3 سلسلة. بعد كده هيقابلني فراغ عادي هشتغل 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة. هكمل وارجع. 3 عمود سلسلة وصلنا للزاوية. الزاوية بيكون فيها زاوية فوق السلسلتين. الزاوية مكونة من 3 عمود سلسلتين، 3 عمود كده 1 2 3 2 سلسلة 1 2 تاني في نفس الفراغ 1 2 3 سلسلة. ما ننساش السلسلة بعد كل 3 عمود بنشتغلهم بعد كل فراغ. هيقابلني هنا فراغ عادي يعني 3 عمود بعدهم سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة، 3 عمود سلسلة. هرجع لكم ونكمل اخر فراغ مع بعض. كده وصلت لاخر فراغ عندنا. الفراغ دوت هشتغل فيه ايه؟ هشتغله زاوية كاملة. يعني ايه زاوية كاملة؟ يعني انا مش همشي من الزاوية للزاوية خلاص، انا هكمل بقى ايه المربع بتاعي باللون الابيض ده. يعني بعد ما اخدت السلسلة هروح اشتغل 3 عمود 1 2 3 بس 3 لا، احنا قلنا هنشتغل زاوية كاملة يعني سلسلتين كمان 1 2 وتاني في نفس الفراغ على الثلاث سلاسل بقى دول اللي هم العمود دول هشتغل كمان 3 عمود 1 2 3. كده كملت الزاوية بتاعتي في الجزء دوت اللي احنا طبعا ما كناش بنشتغل عليها تحت. سلسلة مسافة، والسلسلة دي هسيب تحتها ايه؟ لما باجي المكان اللي فيه الاعمدة ما بشتغلش، بشتغل في الفراغات بس. هنعتبر هنا مكان 3 اعمدة واروح للفراغ ده اشتغل 3 عمود بلفة كأنه فراغ عادي. كده 1 2 3 وبعد كل 3 عمود ايه؟ سلسلة
بنسيب ال3 عمود دول، وهيقابلني الفراغ بتاع الزاويه اللي احنا شايفين تحت كنا شغالين في المكان بتاع الزاويه ده مره واحده. ايه رايكم هنكمل بقى المره التانية دلوقتي؟ هدخل داخل الفراغ هو دوت اللي احنا اشتغلنا فيه ال3 اللي تحت دول، اشتغل فيه كمان 3 عمود بلفه بس باللون الابيض كده. 1 2 3 سلسله، هيقابلني 3 عمود وبعدهم فراغ، بسيب ال3 عمود واروح فوق السلسله اشتغل 3 عمود. 1 2 3. عايزه اقول لكم انه بيكون مفرش بناتي تحفه تحفه تحفه. سلسله، بسيب ال3 عمود واروح فوق السلسله اشتغل 3 عمود. 1 2 3. هتقابلني زاويه، دي زاويه عاديه بشتغل فوقيها زاويه عاديه، بس اخد سلسله الاول واروح اشتغل 3 عمود، سلسلتين 3 عمود. 1 2 3. 1 2 سلسله تاني في نفس الفراغ. 1 2 3. كده خلصت الزاويه بتاعتي دي. باخد سلسله، هلاقي 3 اعمده بسيبهم، بروح للسلسله اللي بعدهم 3 عمود. 1 2 3 سلسله، بسيب الاعمده واروح للسلسله اشتغل 3 عمود. 1 2 3 سلسله. هنا هتقابلني الزاويه دي، طبعا بسيب ال3 اعمده دول، وهتقابلني الزاويه اللي تحت اللي احنا كنا سايبينها بردك اشتغلنا فيها 3 عمود، بكمل فيها هنا كمان 3 عمود. 1 2 3 سلسله، وبروح فين؟ بسيب الاعمده اللي جايه بالعرض واروح للفراغ ده اشتغل 3 عمود بلفه فوق ال3 سلاسل. 1 2 3 سلسله، بنسيب الاعمده اللي جايه بالعرض وبنروح فين يا بنات؟ بنروح نشتغل فوق ال3 سلاسل 3 عمود بلفه. 1 2 3. وطبعا واخدين بالنا ان المكان اللي احنا وصلنا له اشتغلنا فيه في البالون الابيض قبل كده، معنى كده ان انا كده كملت الزاويه. ايه ناقص؟ سلسلتين، وفي ثالث سلسله ارتفاع بدخل وبقفل بغرزه منزلقه، وبكده بتكون خلصت الزاويه رقم 4 معايا. طيب على كده وخلاص؟ لا، فاضل لنا كمان سطر، والسطر دوت بنبتدي نشبك فيه في المربع التاني. طيب طريقة التشبيك بالنسبة للمربع او المفرش بتاعتنا النهاردة، مش هنشبك بالخيط والابرة، ومش هنشبك بغرزة المنزلقة او غرزة الحشو. هعلمكم دلوقتي طريقة جميلة جدا، هي طريقة تشبيك مربعات الجراني من داخل المربع نفسه، بحيث ان الشغل نفسه بيكون حلو جدا، الفراغات كأنك شغلهم كلهم مع بعض. طيب ده بيكون ازاي؟ احنا ممكن بس نشتغل ايه سطر كده، احنا ممكن نشتغل من المكان ده، وممكن نمشي بس لغايه اول فراغ بغرزه منزلقه، نمشي بغرزه منزلقه لغايه السلسله الاولى. طبعا زي اي مربع جراني برتفع 1 2 3، بس نظبط الكاميرا، وداخل نفس الفراغ بشتغل كمان 2 عمود بلفه عشان يكملوا ال3. 1 2، وهكمل طبعا بعد منهم سلسله في الفراغ ده 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله 3 عمود سلسله، وهرجع لكم في الزاويه دي ونبتدي نشبك مع بعض. كده وصلنا للفراغ اللي هو طبعا قبل الزاويه على طول. داخل الزاويه هنبتدي بقى نشبك مربعين في بعض. طيب داخل الزاويه نجيب المربع التاني بالشكل ده، هدخل بس في الزاويه دي هشتغل 3 عمود. 1 2 3. طيب داخل الزاوية كنت باخد ايه يا بنات؟ كنت باخد سلسلتين، هاخد سلسلة واحدة بس، وهجيب المربع التاني اهو. بصوا انا وش الشغل بتاعي هنا ووش الشغل بتاعي الناحية التانية، الظهرين عند بعض. باجي هنا من تحت كده بالشكل ده، شايفين بقى الزاوية بتاعتي هنا؟ طبعا بعد ما اشتغلنا 3 عمود قصادهم 3 عمود، هاجي عند الزاوية اللي فيها سلسلتين، بدخل من تحت اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين على الابرة هلف الخيط واخرج منهم كأني عملت غرزة حشو. بعد ما عملت كده هاخد سلسلة مسافة
وهروح داخل نفس الزاوية اللي انا كنت فيها بتاعتي اكملها ب3 عمود. 1 2 3. نركز قوي في المنطقة دي. طيب احنا كده شبكنا الزاوية بتاعتنا، شايفين شبكناها بطريقة حلوة جدا، مفيش اي كلكعة ولا غرزة منزلقة ولا حشو ولا اي حاجة خالص. طيب انا المفروض بعد كل 3 عمود باخد ايه؟ سلسلة مسافة. طب انا مش هاخد السلسلة المسافة، طب هروح فين؟ هنروح فين يا بنات؟ هنا طبعا خلصت الزاوية بتاعتي دي، المفروض الفراغ ده اللي بعد الزاوية هدخل فيه. هيا يا بنات بصوا، انا شبكت هنا، هسيب بقى ال3 اعمدة دول، وفي الفراغ اللي هو بعدهم مكان السلسلتين انا عندي هنا الحلقة على الابرة وما اخدت السلسلة، هدخل من تحت السلسلتين، السلسلة دي عفوا، هدخل من تحت السلسلة، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم كأني عملت غرزة حشو زي ما احنا شايفين. يبقى ايه؟ ال3 عمود بتوع الزاوية قصاد ال3 عمود بتوع الزاوية، وانا دخلت في الفراغ اللي بعدهم عملت غرزة حشو. بعد غرزة الحشو هروح فين؟ هلف الخيط وهعتبر غرزة الحشو دي هي السلسلة اللي اخدتها. هسيب بقى الاعمدة اللي تحت دي واروح في الفراغ واشتغل 3 عمود. 1 2 3. طيب هناخد سلسلة بعدهم؟ لا مش هاخد سلسلة بعدهم. بجيب بقى ايه؟ شايفين؟ بصوا عشان طبعا الشغل يكون باين. انا هنا بعد ما اخدت ال3 عمود الناحية دي هجيبهم قصاد بعض كده، هلاقي نفسي ايه؟ عند الفراغ ده. هاجي بقى هنا تاني، هدخل خيطي، هاجي للفراغ اللي بعد ال3 عمود دول واشغل غرزة حشو. بعد غرزة الحشو هلف الخيط واروح للفراغ اللي بعده في الابيض واشتغل 3 عمود. 1 2 3. نروح للفراغ اللي بعده، ال3 عمود بيبقوا قصاد ال3 عمود وهم اللي وراهم، بصوا 3 و3 زي ما احنا شايفين اهو. هروح للفراغ، ايدي بتبقى عند الفراغ على فكرة، اشغل غرزة حشو وارجع اشغل في الفراغ اللي بعده 3 عمود. 1 2 3. هنروح للفراغ، بصوا اهي تلقائي كده كده ال3 عمود جم على ال3 عمود اخواتهم بالظبط، وهايدي هتوصل للمكان بتاع السلسلة هشغل فوقيها حشو. جينا هنا 3 عمود، 1 2 3. الفراغ اللي وراهم حشو، 3 عمود، 1 2 3. الفراغ هنا حشو. هتقابلني الزاوية. طب نشبك الزاوية في الزاوية ازاي؟ هدخل في الزاوية الاولى دي اشتغل 3 عمود، 1 2 3 وسلسلة، وهاجي عند الزاوية اللي ورا واشغل غرزة حشو واخد بعدها سلسلة وادخل تاني في الزاوية بتاعتي دي اكمل ال3 عمود بتوعي التانيين. 1 2 3. انا هنا لو بشبك في مربع تاني الجهة التانية دي هكمل زي ما احنا مشينا هنا، لكن هنا انا ما عنديش مكان يكمل، فبكمل بقى انا المربع بتاعي بشكل طبيعي، باخد سلسلة 3 عمود وهكذا بقى بكمل السطر بتاعي سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود فوق الزاوية زاوية، يعني 3 عمود سلسلتين 3 عمود، سلسلة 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 3 عمود. فوق الزاوية هنا هنشتغل زاوية زيها 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وفي النهاية خالص باخد سلسلة واجي اقفل هنا في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. وبالشكل ده بيكون طبعا احنا اشتغلنا السطر الاخير من المربع بس مع تشبيكه مع المربع المقابل له زي ما احنا شايفين. دايما هنحس في التشبيكة دي ان هي ناعمة جميلة جدا، ما بتدينيش فرق خالص في الشكل، بتحسوا ان الشكل كله متناسق مع بعضه زي ما احنا شايفين. يعني بنشبك في السطر التاني والاخير من المربع، بشتغل المربع كله كامل وبسيب بس السطر الاخير هو اللي بشبك فيه مع باقي المربعات، وبنفس الطريقة بنشبك من كل الجهات زي ما احنا شايفين. دي كانت طريقة المربع بتاعي النهاردة، وكمان طريقة التشبيك الجديدة اللي هي خاصة طبعا بمربعات الجراني. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة والمربع نفسه يكون سهل وبسيط، وطبعا الاهم عندي ان هو ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.